اللهم زد فزد. أيها الإخوة، إن المسلمين بحقائق الوحدة ومظاهرها ملكوا العباد وسادوا البلاد، وسعد بهم الأشقياء، وبعدلهم ضعف الجبابرة وانتصف الضعفاء. إن الرجل المسلم يرتقي بنظرة الوحدة إلى الحياة كلها، فإن الوحدة جيش غلاب وعدة عتيدة تنفع بإذن الله في البأساء والضراء وتدفع كيد الأعداء. إنها ضم اليد إلى اليد ومعونة الأخ للأخ. فقال تعالى: واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا ولا تنازعوا فتفشلوا وتذهب ريحكم. بأنني أدعو الأخ معاذ الرادنبوري أن يتفضل ويلقي خطبة حول حقائق الوحدة بين الأمة ومظاهرها. معاذ الرادنبوري. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. صدق الله العظيم. رئيس الحفل المبجل وحضرات الحكم وأساتذة الأجلة وضيوف الأكارم وإخوة الأحبة، أريد أن ألقي أمامكم خطبة صغيرة بمناسبة هذه الفرصة الثمينة الذهبية حول الموضوع أهمية الوحدة بين المسلمين، فالرجاء منكم الاستماع والتشجيع. أيها الإخوة الأعزة، إن من أكبر المصائب التي ابتليت بها هذه الأمة وفتكت في صواعد قواها وأطاحت برايات مجدها هو الاختلاف والتفرق. بينما الواقع أن من أهم عوامل قومة أمة من الأمم الاتحاد، فبالاتحاد تنال الأمم مجدها وتصل إلى مبتغاها وتعيش حياة آمنة مطمئنة. فبالاتحاد تلوم الأمة مرهوبة الجانب مهيبة الحمى عزيزة السلطان مرفوعة الرأس. صدق الله العظيم حيث قال: وأطيعوا الله ورسوله ولا تنازعوا فتفشلوا وتذهب ريحكم واصبروا إن الله مع الصابرين. أيها الإخوة المسلمون، لئن كان الاجتماع ووحدة الصفوف ضرورة في كل وقت وحين، فالصحوة اليوم أحوج إلى وحدة الصفوف من أي وقت مضى. فإن الأمة تعاني من ضعف الطاقات ومحدودية الإمكانات، وفي الافتراق والاختلاف إضاعة للجهود وتشتيت للطاقات، وهي تعاني من تآمر المفسدين وكيدهم، وفي إشاعة الاختلاف والفرقة خدمة لهؤلاء المفسدين وخذلان لعباد الله الصالحين. ألا تعرفون أيها الإخوان أن كلمة الأعداء علينا مجتمعة مع تفرقهم وتشتتهم، وتحسبهم جميعا وقلوبهم شتى، ولكنهم يجتمعون علينا. من منا لا يعرف أن الخلاف بين روسيا وأمريكا عريق قديم جدا، وسيظل طالما استمروا على وضعهم ومبادئهم، ولكنهم يتفقون على ما يكون ضد المسلمين، ونحن نختلف في كل شيء. حتى بعض المسلمين قد أصبحوا في الآونة الحاضرة عملاء للشرق والغرب، عملاء لأعداء الله ورسوله، فخانوا الله وخانوا الرسول صلى الله عليه وسلم،
وخانوا دينهم وخانوا أمانتهم. أيها الإخوة المسلمون، إننا نشاهد اليوم بأم أعيننا فئاما من إخوة لنا لا هم لهم إلا تفريق المسلمين وبث بذور الاختلاف بينهم، وهم يسعون في الأرض فسادا وتشتيتا إلى كتل متعددة وتجمعات محدودة، بينما الوحدة بين المسلمين واجبة بنصوص القرآن والسنة. فالأمر بالألفة والنهي عن الفرقة ضرورة شرعية، والأخذ بالوحدة والأخوة، والنهي عن الافتراق والاختلاف فريضة محكمة. فقال الله تعالى: ولا تكونوا كالذين تفرقوا واختلفوا من بعد ما جاءهم البينات وأولئك لهم عذاب عظيم. وعن زكريا بن سلام يحدث عن أبيه عن رجل قال: انتهيت إلى النبي صلى الله عليه وسلم وهو يقول: أيها الناس، عليكم بالجماعة وإياكم والفرقة. أيها الناس، عليكم بالجماعة وإياكم والفرقة. قالها 3 مرات. وعن النعمان بن بشير رضي الله تعالى عنه عن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: الجماعة رحمة والفرقة عذاب. فعلم أن وجوب الوحدة بين المسلمين ثابت بالعقل الصحيح مع النقل الصريح. أيها المؤمنون، إن التاريخ يشهد أن التفرق والاختلاف هو السبب المهم في سقوط الدول على اختلاف عقائدها ومللها. فلم تسقط الخلافة العباسية إلا بعد أن تمزقت الدول الإسلامية، ولم تسقط الدولة الإسلامية في الأندلس إلا بعد أن أصبحت دويلات متفرقة متناحرة، ولم تسقط الدولة العثمانية إلا بعد أن تمزق جسدها إلى أشلاء متناثرة. وها هو العالم الإسلامي اليوم منقسم إلى دويلات تعيش على هامش التاريخ وتجرع ألوان الهوان بسبب الافتراق والاختلاف. وفي المقابل ها هي أوروبا تسعى بكل ما تستطيع لتحقيق أكبر قدر من الوحدة السياسية والاقتصادية والاجتماعية. لقد سارعوا بعد أن طحنتهم حروب وروس في الحربين العالميين، سارعوا فاستعلوا على الخلافات الشخصية وتناسوا أحقاد الماضي وتجاوزوا الفوارق العقدية وصهروا حدود الفرقة، ونحن لا نزال غارقين في خلافات تافهة وصراعات سخيفة. انظروا أيها الإخوان، كيف كان العرب قبل بعث النبي صلى الله عليه وسلم؟ كانوا أمة مشتتة، أمة مفرقة، أمة مبعثرة. كانوا على ذلك إذ جاء الإسلام وجعلهم في صف واحد وجمعهم على رصيف واحد ووحدهم باسم الكلمة، كلمة لا إله إلا الله محمد رسول الله. فدان الشرق والغرب لهذه الكلمة بعد العصبيات وبعد التفرق. وها هو سر مجدنا وها هو سر عزنا، ولكن مع العصف إن الأعداء قد فرقونا إلى عصبيات وقوميات، فرقونا إلى إقليميات ووطنيات، مزقت شملنا وفرقت كلمتنا وفصلت بين العربي والعجمي، بين العربي والتركي، بين العربي والهندي، بين العربي والإفريقي. فنشأت فينا آثارا سلبية، فانحرفت أفكارنا وفسدت مناهج تعليمنا وساءت مجتمعاتنا وسحبت مهابتنا من قلوب أعدائنا وتضعضع بنيان اقتصادنا، وانشغل الفرد بمستقبله عن مستقبل أمته. فبالجملة قد تحولنا من السيادة إلى التبعية ورضينا بالذل والهوان. فعلينا أيها الإخوان
أن نعود إلى الله سبحانه وتعالى عودة صادقة، عودة مخلصة، عودة جماعية، عودة فردية، أن نعود إلى تحكيم شريعة الله بدل قوانين اليهود والنصارى، قوانين الوثنيين والكافرين، قوانين الظالمين والفاسقين. فوالله لا حياة لنا ولا مجد لنا ولا عز لنا ولا فخر لنا إلا بالعودة إلى الله وتحكيم شريعة الله. فعودوا إلى الله أيها الإخوان، وطهروا المجتمع من وسائل الفساد والإفساد، وتعاونوا فيما بينكم على البر والتقوى، ولا تعاونوا على الإثم والعدوان، واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا، فالوحدة سبب من أسباب النصر والعز، والفرقة سبب من أسباب الهزيمة والذل والهوان. أسأل الله سبحانه وتعالى أن يمن علينا بالاجتماع والوحدة، وأن يجنبنا مواطن الزلل والفرقة. أكتفي بهذه الكلمات.